رسالة لدوك الناس اللي كيقول لك حنا عندنا جنسيه، حنا عندنا الفلوس، حنا عندنا الطياير، حنا عندنا الامارات، حنا عندنا العالم. ما عندك والو اخويا. عرفتي شنو عندك ولا؟ هاد البلاصة هادي كتردك سواسيه. كتبقاش تقول انا كنت كولونير، انا كنت général، انا كنت lieutenant، انا كنت، انا كنت، انا كنت. شنو ما بغيتي تكون. القبور اللي كتشوفوهم كيخلصوا عليهم من العام للعام. اللي كيحسبوا راسهم راه عندهم الفلوس وكيتكبروا وما كيبغوش يعاونوا ولاد البلاد وكيبقاو يديروا فيها، فهمتي ولا، عزة نفسي، كنقول لكم راه بلا ما ندوي كلشي قدامكم. السلام عليكم الخوت. دخلت لواحد المقبرة هنايا كما كتشوفوا، هادو المسيحيين، وواحد البلاصة بانت لي هنايا ثارت الانتباه ديالي، فيها المسلمين، ومقبره هذه خاصة بالمسيح. دابا غادي ندخل نشوف هاد البلاصة هذه، بانوا ليا مدفونين فيها المسلمين. خليكم معنا. شوفوا هنايا، هذه مقبره كبيرة ديال المسيحيين، وهنايا كلهم هذوك عليهم الصليب اللي كتشوفوا ليا، كلهم عليهم الصليب. هادو ديال المسلمين، هما هنايا دايرين لهم اصلا باب ديالهم بوحديتهم. الله يرحمهم ويجعلهم من اهل الجنة ويغفر لهم. يلاه قبوره مازالين جداد هادو كما كتشوف. هانتوما باش تكونوا عارفين، هادي مكتوبة السمية ديالها فاطمة افسار، ماتت في 2/2/2023. لا اله الا الله محمد رسول الله. هادو كاملين اللي كتشوفوا الخوت مسلمين هنايا، الله يرحمهم ويغفر لهم في هذا النهار هذا المبارك. هيا إنا لله وإنا إليه راجعون. بدر الدين مكانسي توفى 21/10/2020. هذه حسينة كازيمي. هادو اغلبية غادي يكونوا كما كتشوفوا هاد السميات هادو راهم السميات كتلقاهم افغان ولا كتلقاهم من باكستان ولا حتى الصورة ديالو، ها هي الصورة ديالو كما كتشوفوا. شوف الصورة ديالو. هذا قادر 3/12/3/2016 وقاش توفى. لا اله الا الله محمد رسول الله. الوليدات الصغار الخوت هنايا مسلمين، الوليدات الصغار، القبور كما كتشوفوا صغارين هادو ديال الوليدات. 26 في شهر 1 2023، احمد بيبيك. لا اله الا الله محمد رسول الله. الوليدات صغار هادو اخوت كما كتشوفوا، الله يرحمهم ويصبر عائلتهم ويكونوا ان شاء الله طيور من طيور الجنه. شي لواحد البلاصة هنايا وغادي نشوف واش هاد البلاصة كاملة ديال المسلمين ولا، حيت دايرين السور كما كتشوف. هاد البلاصة هادي كيفارقهم السور، ها هو هاد السور هذا كيفرق. هنايا المسلمين دايرين لهم الطريق ديالهم بوحدها، ومن الجهة الاخرى كاين المسيحيين اللي غنديكم تشوفوها حتى هي وتشوفوها. هما القبور حتى هما هادو ديال المسلمين كنظن، هادو مازال ما عرفتش، غادي نشوف. خوت كنظن ماشي مسلمين هادو كما كتشوفوا. اليكس، هادو هما كاين اللي دايرين لهم الصور ديالهم هنايا، ها انتم كما كتشوفوها، جوست مع ميطا 1930. تبارك الله كبار ما شاء الله. وهنايا كيجيبوا هاد، بان لي هنايا شي وريضه ولا ما شنو جيبينا حاطينها هنايا، حطينا هنايا فوق الطارو ديال الزبل، ما عرفتش علاش. اللي عجبتني بزاف الخوت هو المقبرة نظيفة يا الخوت، نظيفة نظيفة نظيفه، ما كاينش شي حاجة موسخه كما كتشوفوها، ما كاينش شي حاجة موسخه، كلشي منظف، كلشي الورد. صراحة الله ما كرهناش هذه المبادرة هذه تكون حتى في البلاد عندنا وفي الدول العربيه. كمسلمين خصنا نحافظوا على القبور ديال الميتين ديالنا. وهنايا كما كتشوفوا دابا هذاك السور من لهيه كاين المسلمين، ومن هاد الجهة هاد السور هذا كاين المسيحيين. هاد المقبرة هذه اول مرة كنشوفها بحال هكا، حيت الاغلبية كنشوف المقابر كتلقاهم كيكونوا عاليين، كيبنيوهم عاليين. هادو بانوا لي مقابر صغارين بزاف، هادو اصلا اطفال، وليدات صغار. وهاد البلاصة هادي فيها شوية ناس كبار، وما حد كتزيد كرنا هاد البلاصة كلها وليدات صغار. بعد كتدخل داخل كاينين القبور الكبار، ندخلوا نشوفوها الخوت. الخوت شوف النظافة تبارك الله مقاده هنايا، القبور الكبار. والحاجة اللي زوينة بزاف الماء، السقايات فين ما مشيتي، ماشي وحده ماشي جوج ماشي ثلاثة. هيا كاينه سقاية هنايا، وكاين راهي سقاية لهيه، كاينه وحده اخرى لهيه، كاينه وحده اخرى لهيه، تقريبا كلها سقايات. ها انتم حنا في البلاد مازال بنادم مسكين كيموت كيبقاو يدوب معاه البواده في الطوموبيل، سيد دينو يدفنوه دين مع 700 بيدو في وسط الطوموبيل. ها انتم الخوت، شوف تبارك الله النظافه، ما شاء الله. وهاد الناس هادو، هذا تزاد في 12 10 1965 ومات في 12 4 2016. هادو هما القبور اللي كنعرف انا، اغلبية كيبنيو عليهم هنايا كبارين، كتلقى القبور كبار. هادو كاينين بزاف الناس كتلقاهم بحال دابا كيبنيو قبوره بحال هادو. ها الخوت، كتلقى فيهم الراجل ومرته كيدفنوهم مع بعضهم، بحال دابا هذا كتلقى الراجل ومرته هنايا، وكتلقى هذا عاوتاني الراجل ومرته. كاع القبوره الكبارين بحال هكا كتلقى فيه الراجل ومرته. هما الا لاحظتوا غتلقاو حتى السمية غوستاف مع ريكتور. هادو ما غاديش يصلح لنا واقيلا نترحموا عليهم حيت ماشي مسلمين، وهادشي اللي غنقولوا. الدوام لله ولا حول ولا قوة الا بالله. ها سقاية واحدة اخرى الخوت، ها هي مشى، ها هي سقاية واحدة اخرى كما شفتوا، الاخرى خليتها ليه. ما عرفتش انا كنصور هنا واش interdit ولا ماشي interdit، واش عادي نصور واش ماشي عادي. وهنا كيجمعوا الزبل ديالهم هنا كما كتشوفوا، الورود كيجيبوا داك الشموع ديالهم وكيجيو للزيارة ديالهم. مقبره كبيرة تبارك الله، هادشي قداش راه شي فين شاد، راه مازال غادي حتى لقنت ليه. هذا قبور مازال جديد، فرانز ريل، تزاد في 1945 ومات في 2023، ما كيديروش النهار والشهر بالضبط. شوف الخوت، هاد الناس هادو النوع ديال الناس شحال من واحد كان فيهم لاباس عليه وكان كيركب على احسن طوموبيل في العالم، وكاين اللي كان عنده قصر، وكاين اللي كان عنده املاك، وكاين اللي كان عنده عرفتي ما لا يحصى عليه. وشوف دابا اخر نهار ديالو هو راه هنايا. الدنيا راه قصيرة الخوت، اش كيقنع ومازال باغي الفلوس، ومازال باغي الطياير، ومازال باغي يدير بابور، ومازال باغي يدير بزاف د الحوايج. ولكن اخر حاجة ها هو شنو ما دا معاه والو، حتى القبور ديالو هنايا مازال كيخلصوا. هاد القبور اللي كتشوفوهم كيخلصوا عليهم من العام للعام. ماشي كحنا مسلمين، حنا مسلمين كيدفنونا ديك القبور كتلقى ما كيخلص عليه ديال الدوله. هما هنايا كل عام كتخلص على القبور ديالك ملي كيدفنوك، ولا بغيتي ما تخلصش على القبور ديالك كيحرقوا الجثة ديالك، كتولي رماد وكيعطيوها لك في واحد ال sachet ولا قلة، وكتمشي ديك الساعات كتدفنها لراسك ولا يدفنوها العائلة ديالهم. donc هذا هو اللي كاين الخوت. الانسان الدنيا راها صغيره، شوف شحال ديال الناس ميتين هنايا، منهم اللي كان pilote، اللي كان شيفور، اللي كان كيخدم عند الناس، اللي كان كيجمع الزبل. هاد البلاصة هادي كتردك سواسيه، ما كتبقاش تقول انا كنت كولونير، انا كنت général، انا كنت lieutenant، انا كنت انا كنت انا كنت. شنو ما بغيتي تكون، ومزيان يكون عندنا هدف في الحياة ويوصل لهم، ولكن خاصك تعرف بلي راه هذا هو اخر نهار عندك، وهذه هي الدنيا ديالك اللي غادي تعيش كامله. ونتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عبره بزاف ديال الناس اللي كيحسبوا راسهم راه عندهم الفلوس وكيتكبروا وما كيبغوش يعاونوا ولاد البلاد وكيبقاو يديروا فيها فهمتي ولا عزة نفسي. كنقول لكم راه بلا ما ندوي كلشي قدامكم. الله الكور هنايا كيعيشوا بزاف، تقريبا فاش كتطلع القبور كتلقى 1920، 1918، 1915، 1900، يعني تبارك الله عاشوا بزاف من 1920 حتى ل 2023، تقريبا راه 100 سنه. ما شاء الله خوتي راه كيعيشوا تبارك الله الكور بزاف. هانتوما واحد نوريكم واحد القبور بحال هذا، 1919 مات في 1995، 1924 مات في 2012. ها انتم الخوت، 1929 مات في 2013، 1935 مات في 2020. وهذا قبور مازال جديد، هذا يلا دفنوه ما عندوش بزاف، 2023 راه هو باش تعرفوه مازال جديد، 1942 2023 مازال يلا دايرين له الورود ديالو ودايرين له. لا حول ولا قوة الا بالله. رسالة لدوك الناس اللي كيقول لك حنا عندنا جنسية، حنا عندنا الفلوس، حنا عندنا الطياير، حنا عندنا الامارات، حنا عندنا العالم. ما عندك والو اخويا. عرفتي شنو عندك ولا؟ عندك واحد الشبر غادي تموت وغادي يدفنوك فيه. وغادي تبقى تخلص كل شهر، كل عام تبقى تخلص الضرائب ديال الموت ديالك. انت ميت وكتخلص الضريبة الا دفنوك في اوروبا. لذلك الخوت، تهلاو في ولاد البلاد وتهلاو بعضياتكم، وراه ما دايماش هاد الحياة هادي، والله ما دايمه بالله. شحال قدك كتعيش؟ 60 عام، 80، 100 عام، اخرتها موت، اخرتها كيبقاو الافعال ديالك كتنسى وما كيبقاوش يعرفوك الناس. خوت، جينا درنا بكم جولة هنايا وشفتوا كيفاش دايرة الامور، كيفاش دايرة المقبرة هنايا ديال الكور. Donc دابا الخوت، ما عليكم، نقول لكم تبارك الله عليكم. خلي الطوموبيل ديالي هي برا. ان شاء الله الى فرصة قادمة وفيديو جديد وبلاصه جديده. السلام عليكم ورحمة الله.